انتهى الشوط الأول من مباراة مصر والأرجنتين في دور 16 للمونديال بتقدم المنتخب المصري. شو يعني وليدي شو يعني ما لنا فين نهرب واحنا جالسين لكم منكم. مش مصدق نفسي. الدقيقة 75 ومصر متقدمة 2 على الأرجنتين. أتعبتني يا ليو، أرهقتني يا ليو، كلما قلت مستحيل يا جماعة، قسما بالله مستحيل ريمونتادا أرجنتينية على مصر. مستحيل يا جماعة، قسما بالله ليونيل ميسي هيشد روحكم ليه؟ البلغة سجلت تعادل الأرجنتين، الأرجنتين عادت من الموت. الهدف الثالث في آخر دقيقة. أنا بفضل إن منتخب المغرب يخرج من البطولة، مش عشان أنا عندي مشكلة مع المغرب أو في مشاكل أو الكلام ده كله، لأ، عشان نبقى خرجنا كلنا. لا شيء. قلت لكم غتيقوا بيا يا صاحبي، انا مشيت جبت حمار كحل دابا، وانتم واش مسطين؟ حتى قلت لكم ما غيدوزوش. عودوا إلى مصر، لا نريد شيئا. اركبوا الطائرة وعودوا إلى القاهرة يا مصاري، فقد صنعتم التاريخ. أي متعة ننتظر؟ عن أي نقاش سأعلق؟ عن أي الأسماء سأتحدث؟ الحكم نوفر ريفري نوفر، ظلم مبين وواضح. كور بتاعتنا، هجمة لينا، يحسب عليك فاول. زي أي لمسة، أي حد يقرب من ميسي فاول أو إنذار. إنا لله وإنا أحمد. رب يكون فيها حاجة، رب يكون فيها حاجة. في ضربة جزاء، والله ضربة جزاء من الفار الرسمي عشان لا حد يدعي المظلومية ويقول احنا مظلومين. من الفار الرسمي شوفوا ايش قالوا عن اللقطات. الحكم ما اخطأ في اي لقطة. حرام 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 يا مصر، حرام يا حرام يا مصر، متقدمين 2-0 آخر 10 دقائق. المنتخب المصري دقيقة 80 رابح 2-0 ضد الأرجنتين، وهما رابحين 2-0. ولوا الجوالات متاع مصر يمشيوا هكا. يا فرحة ما تمت يا مصريين، يا فرحة ما تمت. اركبون في العمارية. المغاربة اللي طالعين شمتانين ويقول لك انتوا خسرتوا ومش خسرتوا. البوسنة والهرسك أنا السبب فيه. يا شاسرة ما كان والو مصر. ما كان والو، على بالي باللي فرحتوا. بابا واحد الماتش ما تقولي لا اربيتراج لا والو، كاين ميسي اللي ما يخدموش معاهم غير يشوفوهم سيري واحد يربحوا هذيك ليكيب، يشوف كاع الافارقه يخسروا دوزيام ميطو. السينيغال مصر كاينه غير واحد البلاد ما تخسرش دوزيام ميطو، عرفتوا واش شكون؟ الياس وحسان ايه السيناريو ده؟ ايه ده؟ ازاي؟ خلاص احنا كنا قلعنا ملط هنا، احنا كنا بنحتفل. عشمتونا يا جماعة، عشمتونا قوي. شوية غلطات بسيطة ضيعت يعني أحسن حلم الواحد حلمه من يوم ما اتولد تقريبا. عارف ايه اللي يقهرك؟ ان هي كانت قريبة وانا قعدت احلم يا اخي بعد الهدف الثاني في الدقيقة 82 وقلت لسه بقول اخر 10 دقايق واهم 10 دقايق في حياتكم. بوم. أداء كان مشرف جدا، مشرف، والمباراة كانت صعبة وما قدروا ينتزعوا منا الفوز بسهولة، وهذا لحاله فخر. عودوا إلى القاهرة، لا نريد شيئا. عودوا إلى القاهرة ولا ريمونتادا داروا لهم منتخب الأرجنتين يا صاحبي. يلا يبكي يا ولد يبكي. علاش المغرب ما كيتقارنش نهائيا مع الدول الإفريقية؟ رسميا المغرب هو الوحيد والأوحد الذي يعبر إلى ربع نهائي مونديال 26 من ضمن كل الدول الإفريقية والعربية والأمازيغية. عودوا إلى مصر، لا نريد شيئا. باي مصر، ان شاء الله داروا اليوم الريمونتادا اللي ما يمكنش الخوش بالرجولة. احبابنا تبارك الله عليكم، ناموسه وقاموسه. شتي اقسم لك بالله، انا نقول لكم جماهير المغربيه باش تعرف هذه المساله هذه. شتي مربي وكندازو وتسقسينا حنايا ضد فرنسا، كانوا غادي يديروا الفيشطه. المغاربة احنا خسرنا بس احنا كسبانين بيكم،
احنا معاكم قلبا وقالبا. صار صدمة في 10 دقائق بالضبط يحول النتيجة من 2-0 ل 3-2. كل المباراة ما عندهم أي هجمة. كرة القدم اليوم كانت قاسية وقاسية جدا مع منتخب مصر. منتخب مصر قدم مباراة للتاريخ، كان قريب جدا من الفوز والتأهل على حساب بطل العالم منتخب الأرجنتين.